السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل ترى القطط في الظلام؟ بداية، كما نعلم بأن تستخدم القطة حواسا أخرى تساعدها على الرؤية في الظلام، مثلما تحدد الخفافيش مواقعها وطريقها باستخدام رجع بالصدى. ولكن تفتقر القطط إلى العضلات المستخدمة لتغيير شكل عدسة العين، لذلك لا يمكن للقطط أن ترى بوضوح أقرب ما تستطيع، إلا أنها تعتمد على اهتزازات الشوارب التي تكشف عن اهتزازات طفيفة لبناء خريطة ثلاثية الأبعاد لمحيطها. فعندما تكون فريسة القطة أو لعبتها المفضلة ضمن نطاق الاهتزاز، فقد تكون قريبة جدا من الرؤية بوضوح، حيث تحسب شعيرات القطة للأمام وتشكل نوعا من الاهتزازات لتتبع الحركة. كما تستخدم القطط أيضا السمع لرسم خريطة للأماكن المحيطة، ولكن في نطاق التردد المنخفض. ويمكن مقارنة سمع القطط مع السمع البشري، وذلك يمكن للقطط سماع نغمات أعلى من الإنسان وتصل إلى جيجات هرتز كبيرة جدا. فبالتالي هذه الطريقة التي تستطيع الرؤية بها هذا الأمر.